انا حجي بقرا منو حجي؟ ميمي. يا ابوي، قلبي قلبي. ميمي، ميمي يدعي لك. شلونك؟ اخبارك؟ جلبة بن عباس علي، بن عباس علي من خسرون العراق وعلى موتك حلال. اشقك شق لك. موت من؟ لا. موتك اني وروح امي. شلون يقول كذا؟ شلون تقول؟ انت دعيت لنا لو لا؟ إيه، دعيت من عمره، وان شاء الله، ان شاء الله العراق يفوزون. ان شاء الله اليوم، ان شاء الله. ميمي، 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 بالقران يدعي لكم. حجي. ايه حجي، حجي، اما انا اقول لك صدق صدق. صدق، قل له قول يا الله. حجي، هسه انت حجي لو شيخ؟ اوه، شو اسمه؟ حجي لو شيخ؟ لحد لك العجينه عليك. لا يا عجينه، هو شيخ عجينه. انا شيخ، باقي شيخ الان ما اجرني يا ضيف. لا عجينه، عجينه. لا. لا عجينه، لا عجينه. إيه، خسروا على خسروا بالعباس. سيد جلال، سيد جلال يفتر بالعمره، تعب، يفتر بالعمره، ذب المالته، قال اريد اصلخ اليوم بالعمره، رب ما خلقني شلون عابس. فضحتنا، وين فضحتنا؟ قل له وين ميمي؟ يلا يلا يلا. على كيفك حجي، على كيفك، على كيفك، تعب راس عامر. اي.